برحمتك الواسعة. اللهم ارحم المسلمين برحمتك الواسعة. اللهم أصلح بها أحوالهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم فرج كرباتهم. اللهم ارفع عنهم الشدائد والمصائب والمحن يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظ ووفق ولي أمرنا خاتم الحرمين ونائبه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سدد أعمالهما إلى كل خير. اللهم أم بالتوفيق ولاة أمور المسلمين. اللهم احفظ إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم احفظ المسلمين في فلسطين. اللهم احفظ المسلمين في فلسطين. اللهم عليك بأعدائهم. اللهم اخذلهم يا رب العالمين. اللهم اخذلهم يا رب العالمين. اللهم اهزمهم يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا عزيز. اللهم وعم ديار المسلمين بالأمن والأمان والحفظ يا حي يا قيوم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صفائلها لله جل وعلا، وأن يصفي قوله وفعله وتوجهه من جميع شوائب الشرك والبدع المخالفة للسنة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. وفي الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. هذه الكلمة العظيمة تقتضي من صاحبها أن يكون الله أحب إليه من كل شيء، غاية المحبة التي تجعل العبد مقدما محاب الله على هواه ومحابه، وأن يحب ما يحبه الله جل وعلا، وأن يبغض ما يبغضه ربه سبحانه، فيوالي أهل لا إله إلا الله ويتبرأ ممن كفر بها. وأن تكون محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم من محبته لنفسه وأهله والناس أجمعين، محبة لا غلو فيها ولا جفاء. وعلامة ذلك طاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر، وتصديقه فيما أخبر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع صلى الله عليه وسلم، وأن يوالي من والى الله ورسوله ويعادي من عادى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، هذه الكلمة لا إله إلا الله توجب الكفر بعبادة غير الله. فمن دعا غير الله أو استغاث بمخلوق من الأموات، أو استغاث بحي غائب عنه، أو استغاث بحي فيما لا يقدر عليه إلا الله، فهو مصادم لمدلول هذه الكلمة العظيمة. وهكذا كل من أشرك مع الله أحدا في ربوبيته أو ألوهيته أو أسمائه وصفاته. فيا أيها المسلمون، علينا أن نلتزم بهذه التوجيهات العظيمة، ولنحرص أشد الحرص على توحيدنا لخالقنا، فهو الركن الركين للسعادة والشرط الأوحد لدخول الجنة. جعلنا الله وإياكم من أهل التوحيد الخالص والإيمان الصادق، وجنبنا جميعا الإشراك بالله بالاعتقاد والقول والعمل والبدع ما ظهر منها وما بطن. أقول ما تسمعون وأستغفر الله
الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه